بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تعالوا أعلمكم سرا يرفع فيه الله عنك أي عذاب أو حزن أو قلق أو أي مشكلة سلبية في حياتك. كما بسبب هذا السر يعطيك الله من كنوزه في الدنيا والآخرة، المال وغيرها والجاه. ما هو هذا السر؟ السر هو في الاستغفار، لكن ليس الاستغفار الذي تعودنا عليه، حيث نعلم جميعنا أن الله وعد المستغفرين بالمال والبنون، وكلنا يحفظ الآيات والأحاديث: من لزم الاستغفار، قال الرسول صلى الله عليه وآله: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. كما الآية جاء فيها: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. إذن الوعد بعد الاستغفار بالأموال والبنين والفرج، وأن تخلص من أي ضيق أو كرب. لكن أيضا جميعنا يستغفر ولكن لا يحدث له هذه النتيجة. ما دام الله أعطاك هذه القاعدة فهي صادقة، لكن الخطأ في تطبيق هذا. ما هو السر في الاستغفار أو الطريقة الصحيحة في الاستغفار؟ هي النية. عندما نستغفر يجب أن نسأل نفسنا: لماذا نحن نستغفر؟ وما هي النية من الاستغفار؟ النية من الاستغفار جوابها هي أن يكون لأني ظلمت نفسي. عندما تستغفر بنية أنك ظلمت نفسك سوف يأتيك الفتوح من الله والفرج، ولها أسرار غريبة. قال الله تعالى: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. إذا جاءك الحزن والهم والغم والعسر وأي شيء، اعلم أنك فعلت ذنبا ظلمت فيه نفسك، واعترافك بهذا الظلم لنفسك هو الذي تكلم عنه الله في الآية في القرآن: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ماذا جاء بعد هذا الاعتراف؟ فاستجبنا له. شوفوا، استجابة للدعاء، فاستجبنا له ونجيناه من الغم. وماذا؟ وكذلك ننجي المؤمنين. أيضا لنا هذا الوعد أنه ينجينا الله من كل هم وغم وضيق فقط بالاستغفار بهذه الطريقة. وأيضا عندما أذنب إبليس وأذنب آدم وزوج آدم، لماذا الله نجى آدم ولماذا توعد إبليس بالعذاب الأليم؟ إبليس لأنه تكبر وقال، أعطى تبرير لذنبه. قال لما سأله الله: لما لم تسجد؟ قال: أنا خير منه. أما آدم وزوجه قال: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إذن اعتراف بالذنب. إذن يأتيك بعد الاعتراف بالذنب والاستغفار بنية الاعتراف بالذنب. رب العالمين قال: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أي يجب وأكيد وقاعدة لن تخطئ أن يرتفع عنك كل عذاب في الدنيا قبل الآخرة. حتى صيغة الاستغفار العظيم أو سيد الاستغفار في حديث الرسول صلى الله عليه وآله، لماذا سماه سيد الاستغفار؟ لأنه فيها اعتراف بالذنب أو اعتراف بالخطأ أو بالظلم للنفس، حيث قال: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. وأبوء بذنبي أي أعترف بذنبي وأعترف بظلمي. إذن كل أسباب استجابة أو سرعة استجابة الاستغفار وتحقيق الاستغفار لنتائجه كانت بسبب الاعتراف بظلم النفس أو اعتراف بالذنب. إذن نستغفر بهذه الطريقة بنية الاعتراف بظلم النفس بدون حساب وبدون عدد وبدون صيغة، الصيغة التي تحبها، الوقت الذي تحبه. ويستحسن وقت السحر في آخر الليل، وسترى نتائجا مبهرة بإذن الله من استجابة الدعاء ومن البركة في الرزق والغنى ورفع الظلم عنك والعذاب، ونتائج أكيد ستبهرك. من أصدق من الله قيلا، ووعد الله
فسيصدق الله وعده مهما كان. لكن المشكلة فينا. جرب هذه الطريقة وجرب هذا السر وستسعد به إن شاء الله.